1, 2, 1, 2. Hello mes amours, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في القناة ديالي زي بيوتي. فرحانة اليوم فريمون بزاف بتواجدي معكم في فيديو جديد. I know que غبرت على يوتيوب et صراحة vous pouvez même pas savoir à quel point كنتوحش نهضر معكم في يوتيوب باسكو كنغبر je sais. مي فريمون تلفت، ما بقيتش عارفه شنو نقدر نقدم لكم على القناه واللي يعجبكم. انا لو كور ميتي ديالي هو ندير تو سكي سكين كير، تو سكي ميك اب، اي جو فوا كو كيعجبوكم بلوس لي تشالنج ايتترا. اي دوكو جو سوي ميتيجي انتر لونفي اني ندير داكشي اللي يعجبني وداكشي اللي حليت عليه القناه ديالي واللي هو الماكياج، وندير داكشي اللي كيعجبكم اللي هما لي تشالنج ولي فلوغ ايتترا. دونك كنتخربق شي شويه اي دوكو كنحبس، كنعطي راسي الراحه نفكر شنو نقدر ندير في القناه. مي ان توكا رجعت لكم اون فيديو اللي هي في لو كور دو سكو جي لابيتود دو فير اللي هو الميك اب و سكين كير، وجيت نجاوب على واحد السؤال اللي كيتطرح بزاف. علاش مثلا المكياج ما طلعليش زوين، علاش الفون دو تان جاني كيف وجهي، علاش سا با ليسي لو غران دو بو ديالي ايتترا. دي فوا ماشي ديما، دي فوا ما كيكونش الديفو من المنتوج اللي كتستعملو اولا من البرودكت اللي كتستعملو، قد ما هو بروبليم اولا المشكل اللي جاي من البشره ديالكم اللي ما كتعتنيوش بها اسي، واللي خاصكم حتى هي توجدوها وتبريباريوها قبل ما ديروا المكياج. دونك اليوم غادي نعطيكم ستيبس اللي يمكن لكم تقوموا بهم باش يجيكم لو تان ديالكم فلولس والميك اب ديالكم فلولس. افري داي وير، يعني ميك اب اللي يمكن لكم ديروه كل نهار باش تمشيو للخدمه بحال هكا، اولا مثلا بغيتو تخرجوا مع صحاباتكم في العشيه الا كنتو كتقراو حيت ما كنمشيوش للمدرسه بالمكياج. المهم ما عليناش، غنعطيكم ميك اب خفيف اللي يمكن لكم تستعملوه كل نهار واللي غادي نديروه مع بعضياتنا، و سورتو لي زيتاب اللي استعملت للبشره ديالي باش نعتني بها قبل ما ندوز ليتاب ديال الميك اب باسكو سي تري امبورطون. غنبدا لكم ستيب نمبر 1. الوغ فيرست ستيب اللي خاصكم تقوموا بها هي تقوموا بتنظيف البشره ديالكم. سي فري كو ملي كنقولها لكم هكا كتجيكم وي سي نورمال نظفوا البشره ديالنا، لا ماشي كلشي كيديرها. ودايوغ انا واحد ديرماتولوج كانت قالت لي بلي واخا هكاك ما خاصناش نستعملوا منظف يوميا للبشره باسكو سا طوندونس ا اغريسي لا بو وكيزيد في السيبوم بحال كيزيد يجعر السيبوم اللي عندنا في الوجه ديالنا. يعني تنظيف البشره بان نيتوايون خاصها تكون عمليه اللي كتقوموا بها 3 المرات او 4 في السيمانه با بلوس، يعني ماشي كل نهار وصباح وليل حيت كاين اللي فريمون كينظف البشره ديالو صباح وليل و quotidiennement. Après bien sûr ça dépend de la peau etc. donc dermatologue ولا يقدر يعطيكم النصيحه اللي خاصه بكل نوعيه ديال البشره. مي انا ديرماتولوج في الحاله ديال البو سنسيبل ديالي باسكو جي اون بو ميكستا غراس او سنسيبل، قالت لي بلي التنظيف ما خاصوش يكون يوميا اي اونكور موان بدي بروس ولا هكذا بادوات اللي يقدو فريمون اغريسيو لا بو. يعني التنظيف بالادوات وبالمنتوجات خاصو يكون واحد 3 المرات في السيمانه سي سوفيزون. دونك ملي تبغيو توجدوا البشره ديالكم باش تنظفوها انا كنستعمل هذا المنتوج ديال سيتافيل. كتفزقوا البشره ديالكم اي هبط il est très liquide و فريمون زوين هاد سيتافيل. مو جيم بوكو كينظف البشره مزيان وما كيخليلكش دوك الحبيبات الصغار في الوجه ديالك. عرفتوا دوك الحبيبات، انا عندي حبيبات انايا ولكن ما كنهضرش على هادو كيكونوا بكثره الشكلاط وكثره التخلاط في الماكله. باغ كونطخ دوك الحبيبات الصغار اللي كيكونوا في البشره ديالكم فريمون كينقص لكم من العدد ديالهم. انا فريمون جيم بوكو هاد لو نيتوايون ديال سيتافيل اي اون بليس الي دو وما كي اغريسيش البشره ديالك. ويمكن لكم تلقاوه بيان سور عند لي بارافارماسي، انا خديته من بارادي دوشا، يمكن لكم نتوما تاخذوه من اي بارافارماسي واحده اخرى. ومن بعد كنغسلو وجهنا مورا ما قمنا ندير الفوطه هنا باش ما نفزقنيش. مورا ما قمنا بعمليه تنظيف البشره دون ان بروميير طون ان نيتوايون انسويت كندير ان ماسك لو فيزاج ديالي. يمكن لكم ديروا ان ماسك كوم يمكن لكم ديروا ان غوماج افو تشوازيغ. ما كيعجبنيش انا ندير غوماج او ماسك، كنحس انني كثرت على وجهي بلي برودوي برودكت. دونك كنفضل ندير سوا ان ماسك سوا ان غوماج. اي ان ماسك كو جو فو كونساي واللي فريمون زوين بزاف هو هاد لو ماسك ديال سكين فود رايس اوف. سي ان ماسك دو ري ديال هاد لا مارك كوريان ديال سكين فود.
Alors, je pense que le masque يمكن لكم تلقاوه عند اسماء accessories shop. Je vous laisse la page ديالها en barre d'infos si ça vous intéresse. هذا الماسك مي فريمون مني كنديرو الحاجه الوحيده ماشي حاجه وحيده عنده بزاف يعني كيهيدراتي البشره ايتترا دونك فيه بزاف ديال لي بيان في ولكن الحاجه اللي كنلاحظها لو بلوس ملي كنستعمل هذا الماسك دو ري هو الاشراقه اللي كيعطي للبشره كيعطي للبشره واحد البرايتنين فريمون باينه من اول استعمال. وهادشي علاش كيحمقني هاد لو ماسك دو ري. دايوغ معروف لي فيرتو ديال ان ماسك دو ري ولا بودر دو ري تاهي معروفه بلي فيرتو ديالها اللي كيبيضوا فريمون كيبيض لكم الوجه ديالكم وكيعطيكم واحد الاشراقه واحد النور في الوجه ديالكم جوست انكرويابل. شحال هادي ما طورنيت فيديو يوتيوب يعني كنهضر معاكم بالمشاعر ديالي فرحانه. اي جو لو ليس بوزي هو نورمالمون كيقول لك واحد 20 دقيقه انا جو لو ليس بوزي جوست 10 مينوت تاك كيعجبنيش نخلي لي ماسك بزاف في وجهي. au bout de 10 minutes déjà, au bout même de 5 minutes vous voyez la différence. نديرو شي ديال التبرقيق في لي ريزو سوسيو وندخل الانستغرام ديالي. دايوغ الا كنتوما مشتركينش في الانستغرام ديالي شنو كتساينو نخلي لكم الانستغرام جوست ايسي المهم شي بلاصه اللي تقدروا تشوفوه باش تجيو تتابعوني حتى نتوما. حنا 780 الف منخرط ومشترك ومشتركه في الكونت انستغرام ديالي وكتابعوني اي فو مسوتني اي سا في انورميمون بليزير. مي جيمري بيان نبقاو غاديين وكنكبروا دونك اليزي rejoignez-moi sur Instagram. ديما je vous pose des codes promo ou des bons plans اللي ما كنقدرش ديما نديرهم في يوتيوب باسكو ça prend plus de temps à tourner. اي بطبيعه الحال الا كنتوما مشتركينش في القناه ديالي على اليوتيوب تري كريديبل انا كيبار. لما كنتو مشتركينش على القناه ديالي بيوتيوب ما تنساوش ديروا سبسكرايب للقناه باش نبقاو غاديين وكنكبروا. سا مفي توجور تري بليزير اي سا مبوس اني نقدم لكم محتوى جديد على القناه ديالي باليوتيوب. سو سبسكرايب ديروا اشتراك بالقناه وما تنساوش تفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد. تري كريديبل. بون جو me lave le visage ونرجع ليكم. Alors je ne sais pas où vous allez le remarquer à la caméra ou pas mais انا في المرايه كيبان ليا فرق كبير في البشره ديالي في الاول ودابا فريمون واحد الاشراقه ولات في البشره سورتو بلو ماسك. لو ماسك فريمون كيعطيكم واحد البرايتنين واعر بزاف داك لو ماسك دو ري. باغ لا سويت كندوزو ليطاب الثالثه اللي هي ترطيب البشره. وتكون عندك بشره دهنيه ولا مختلطه ولا جافه l'hydratation ديال الوجه est super importante. بالنسبه للناس اللي كيقولوا عندي اون بو غراس ولا بشره ميدمه ما خاصنيش نيدراتي الوجه ديالي تيت سي فو. خاص لا بو تيدراتا quel que soit ton type de peau. Actuellement كنستعمل واحد لا روتين جديده ديال SVR. En fait j'ai reçu هاد les ampoules من عند la marque SVR que je suis toujours en train de tester. يعني مازال ما عنديش فكره ولا راي عليهم. عندي هاد لامبول ديال ليدراتاسيون وعندي هاد لامبول انتي اوكسيدون بلا فيتامين سي باش كتعطي اشراقه للوجه ديالك. هادي لا تيكستور ديالها كتلصق شويه. هذه لا تيكستور ديالها هيدراتون زوينه دونك ديما كنسالي بهذه. مي شنو كيعجبني ندير الصراحه هي انني ناخذ اون كريم هيدراتون ديالي كنستعمل هذه امبريوليس لو لي كريم كونسونطري ديال امبريوليس. الوغ هذه بالنسبه للناس اللي عندهم بشره جافه واللي كيبغيو هيدراتاسيون انتونس كنصحكم بهذه لا كريم ديال امبريوليس الي اكسيلونت. دونك انا اش كندير كناخذ ما كريم هيدراتونت كندير شويه في اليد ديالي وكنزيد عليها شويه من هاد لامبول ديال لا فيتامين سي ديال اس في ار كنزيد عليهم شي نقيطات اي كنزيد حتى شي شويه من هاد لو سيروم هيدراتون داك. دونك وكنخلط الكريمه ديالي لا كريم هيدراتون ديالي بهاد لي سيروم وكندير لو تو في البشره ديالي بور افوار اون هيدراتاسيون انتونس. الوجه ديالي كتحس ان البشره ديالك محتاجه الهيدراتاسيون سورتو مورا ما كتستعمل ماسك وكتلجا للماء. الماء كينشف البشره بزاف يعني لا باغ لا سويت بوزوان ديدراتاسيون. ما نساوش العنق ديالنا. العنق مسكين ما كيتهيدراتا ما كيتماكيا ما كيوقع فيه حتى شي حاجه. pour ce qui est de l'étape de l'hydratation حنا هيدراتينا البشره ديالنا ولكن ما نساوش بيان سور le contour des yeux. Le contour des yeux هي la partie pour moi la plus importante اللي خاصنا فريمون هيدراتيوها باسكو تحت العين البشره كتكون رقيقه بزاف ومحتاجه العنايه ومحتاجه الترطيب. يعني الناس اللي كيهيدراتيو الوجه ديالهم ما كيهيدراتيوش لو كونتور دي يو
طيط حتى هما. Non, vraiment l'hydratation ديال الكونتور des yeux est super importante. et انا بون سالات ولكن مازال كنستعملها. كنستعمل هاد لو مويستر سيرج اي ديال كلينيك، هي باش كنقوم بترطيب لو كونتور دي زو ديالي في الصباح. اما في الليل فكنستعمل لو برودوي اللي ديما كتسولوني عليه وعقلوا عليه مزيان، كتقولوا لي نقصوا لي لي سيرن. شنو هو المنتوج اللي كنستعمل باش نقصوا لي لي سيرن؟ كنستعمل هذا ديال دي اوردينري على كافيين. فريمون هذا في ظرف 6 شهور لاحظت الفرق. لي سيرن ديالي الهالات السوداء ديالي نقصات لانتونسيتي ديالهم، ولا عندي تحت عيني بيض من شحال هادي. سي غراس لهذا المنتوج على كافيين ديال الكونتور دي زيو ديال دي اوردينري. هاد لو سيروم باغ كونطخ انا كيعجبني نستعملو غير في الليل، حيت ما كيعجبنيش ندير سيروم الصباح وندير فوق منو لونتي سيرم، كنحس بلي لي تيكستور ما كيجيوش مع بعضياتهم. اذا في الليل تا كنديماكي الوجه ديالي عاد كنستعمل هاد لو سيروم ديسپونيبل عند اسماء اكسسوارز شوب. اما دابا في الصباح فكيعجبني نستعمل اون تيكستور جيل ولا اون تيكستور كريم، دو هاد لو كلينيك اللي كنستعمل. اون فوا هيدراتينا الوجه ديالنا غادي نزيدكم ايطاب اللي هي مهمه، اللي ماشي كلشي كيديرها، واللي صراحه حتى انا كنساها بزاف ولكن راها مهمه، هي انكم ديروا ان ايكرون توتال للوجه ديالكم باش يحميه ويوقيه من اشعه الشمس. انا جو نيم با بوكو لي زيكرون باسكو جينيرالمون كيكونوا بويض وكيردوك لو تان ديالك تيرن، كيكون غادي فيغ لو غري مايل فيغ لو غري، اي جو تروف سا با بو دو تو. دونك شنو كنستعمل هاد ليكرون سو فورم دو بروم بحال هكا. سي دو لا مارك سوبر جوب. انا صراحه خديت من عند اسماء، دونك ماشي ديسپونيبل في المغرب، مي كاينين دي مارك اللي كيديروا دي زيكرون هكا سو فورم دو بشيت في المغرب. عندكم جو بونس اس في ار جو بونس عندهم واحد، لا روش بوزي عندهم واحد، اورياج عندهم واحد. يعني كاينين بزاف ديال لي مارك اللي كيديروا دي زيكرون سو فورم دو بروم، ولكن كيكونوا مزيتين شويه. هذا كيجيني موان مزيت. الوقايه من الشمس فريمون مهمه باش ما تشربش البشره دغيا. لا سويت غادي ندوزو للميك اب. الوغ يمكن لكم نتوما تفضلوا انكم تستعملوا فون دو تان. انا او كوتيديان ما كنستعملش فون دو تان، جينيرالمون كندير غير لونتي سيرم بوين باش كنخلي البشره ديالي ترتاح. خاصكم تعرفوا باللي بالنسبه للاشخاص اللي كيديروا الفاونديشن كل نهار راكم كتسدوا لي بور ديالكم كل نهار، البشره ديالكم ما كتنفسش وهذه ما مزياناش للبشره. يعني ما ننصحكمش انكم ديروا فاونديشن كل نهار فريمون با. يعني انا اغلبيه الوقت ما كنديرش فاونديشن ابار الا كانوا عندي مشاكل هكا في البشره بحال هذه المره. à ce moment là كنقدر ندير فون دو تان، مي سينون جيفيت فريمون لي فون دو تان. ويمكن لكم ترomplacer مثلا فون دو تان بان برودوي هيدراتون تانتي، بحال انا مثلا هاد الهيلثي جلو ديال شارلوت تيلبري عجبني بزاف. هاد الهيدراتون ان فيت هو هيدراتون بيض، ولكن مني كيقيس البشره ديالك كيتحول للون ديالها وكياخذ اللون ديالها وكي هيدراتي البشره ديالكم تو طون لونيفيون تو سامبلومون. هانتوما غادي تشوفوا معايا دابا. دونك هذا ديال شارلوت تيلبري يونيسكس هيلثي جلو all year hydrating summer tint moisturizer، يعني هيدراتون دونون ان éclat estival toute l'année، يعني كيبرونزيك واحد شويه. وانا كيعجبني تكون بيضاء دونك جيم بيان quand je suis un peu bronzée. هو كما كتشوفوا كيبان بيض، ولكن ان فيت مني كيقيس البشره ديالكم كيتحول وكياخذ اللون ديالها. وهكا غادي يكون عندكم ا ميك اب فلوليس مورا ما هيدراتيتو درتو غوماج او لا ماسك للبشره ديالكم. يعني ا سمومون لا الميك اب غادي يشد مزيان. هادشي اللي بغيت نفسر لكم. يعني الا ما كنتيش معتني بالبشره ديالك من التحت راه دير فون دو تان فوق لا بومورت وفوق داكشي كامل، سا نسيغ با غران شوز. كيتحول وكياخذ اللون ديال البشره اون بلو فونسي باش كيعطيكم واحد لو غلو، يعني كتولي كتبري اي اون ميم طون كيونيفي لك اللون البشره ديالك وكيردك سميمره شي شويه. موا جيم بوكو et en même temps ما كيخنقش البشره parce que c'est un hydratant. يعني il est pas aussi lourd qu'un fond de teint. il va pas venir vraiment cacher العيوب ديالك غير باش تكون في راسك، يعني غير كي يونيفي ما غاديش يخبي فريمون العيوب. mais regardez déjà le teint ديالي كي غيولي. j'adore هاد le healthy glow. بغيت نقول لكم الا كانوا عندكم حبيبات بحالي انا باي ذا واي استعملوا لا بغيتو هاد لو برودوي ديال ماريو باديسكيو. كتشدو كوطونتيج كتخشيوه
في هذا لو برودوي باش توصلوا دابا ماريو باديسكو شنو فيه الماء الفوق وفيه ان برودوي غوز لتحت كتاخذوا الكوطونتيج وكتهبطوا به حتى كتوصلوا للبرودوي الغوز اللي لتحت وكتحطوا داك لو برودوي نيشان فوق لو بوطون باش كينشف ديك الحبوبه اللي عندكم. فريمون انا كيعجبني. اولا يمكن لكم ديروا تي تري اويل انا كيعجبني ديال ذا بودي شوب. اي فوالا hydratant done. Et regardez la différence entre avant ou d'avant. بغيت فريمون تشوفوا لا ديفيرونس ما بين قبل ودابا باش يبان لكم كو لا جي ان غلو ديجا جو بري جو سوي فلوليس بلا ما نخنق البشره ديالي باسكو سي كاميم ان هيدراتون وما ثقيلش اي ان ميم طون عندي بحال سامر ايفيكت يعني كاين عندي بون مين ايفي بون مين هيلثي زوين كيعجبني بزاف هاد الهيدراتون ديال شارلوت تيلبوري. صراحه لي برودوي ديالها نو سون با دوني لي برودوي ديال شارلوت تيلبوري غاليين مي ملي كنشوف لو ريزولتا كنقول ات وورث ات. بيان سور الا كان عندكم بودجي ما كانش عندكم بودجي كاينين منتوجات اخرين اللي حتى هما مزيانين واللي يمكن لكم تستعملوهم. Ensuite, bah pour les sourcils, Anna, je trouve que mes sourcils déjà زوينين parce que c'est le brow lift. عند كيزا بروز نخلي لكم لي كوردوني ديالها اون بار دانفو سي سا فوز انتريس. البرو ليفت شنو هو لو فيت ان تشد حجبانكم وتطلعهم فيغ لو او ان بو بحال الغيوسمون دو ستيل اللي كتعرفوا. با اون في لا ميم شوز بور لي سورسيل باش كيطلعوا فيغ لو او يعني ديك الطوله ديالهم كنولي مستافده منها في العرض ديال لو سورسيل يعني ابار سا ما مقيوسينش. Et je viens juste remplir la queue du sourcil parce que هنا اللي جاني خاص يعمر le reste il est parfait. Et je peux dessiner juste من التحت rapidement pour donner une forme le sourcil ديالي. Mais faites pas avec le carré ديال الحاجب. Juste essayez ترسموا زغيبات. Point. Par la suite, qu'est-ce que je vais faire? Obligé anti-cerne parce que j'ai des cernes de fou. واخا نقصوا ليا بزاف بهذا le produit ديال دي Ordinary, mais j'ai toujours des cernes. Et je vais venir mettre le Natural Beige ديال Born This Way, la référence Natural Beige. Les petites imperfections ديال وجهي البلايص اللي عندي فيهم حبيبات. Voilà, là un peu. Je vais venir tracer un trait. Et tac, tac, tac. Pour illuminer un peu cette zone. ونخدم كلشي بالبيوتي بلندر. Je viens en mettre هنا في le nez ديالي pour créer داك l'effet l'ombre ديال ombre ou lumière. Pour créer l'effet contouring sans pour autant mettre du contouring في النيف ديالي. Je vais venir par la suite نثبت هادشي كامل بune poudre. Je vais venir prendre هاد la poudre ديال Absolute New York. J'aime beaucoup هاد la poudre. Et je vais venir l'appliquer تحت فوق l'anti-cerne ديالي. Maintenant qu'on en est là et qu'on a un beau teint, je vais venir juste prendre le produit ديال بسمة بوسيل اللي هو داير بحال بينيتينت ديال بينيفيت. Et vous faites attention ما يطيحش عليكم. J'en mets juste un peu الخدود ديالي et voilà. C'est pas celui-là que je voulais. Je vais prendre voilà et je vais venir l'appliquer pour créer avec l'effet bonne mine. Je vais pas mettre de bronzer, juste par contre j'en ai trop mis fait géant. Ouf. On en a vraiment terminé avec le teint à ce niveau là. C'est aligné avec le teint. Randouse rapidement les yeux. Je vais faire un truc hyper naturel. Genre je vais pas rester 50 عام في العينين ديالي parce que je veux un truc assez naturel. Je vais prendre la palette ديال Root Cosmetics. Elle est trop belle la palette. On dirait un livre. Et regardez-moi ces couleurs. Vraiment elles sont canonissimes. Et là on a les chapitres ديال le livre. Prendre هاد marron هذا déjà pour commencer. Mais genre, pour créer une sorte de dégradé. Juste là. Je sais pas si vous arrivez à voir. Je vais en mettre même le creux de paupière, j'aime bien. Et j'aime bien la palette, elle est pigmentée. Je m'y attendais pas, ça à ce point. Franchement, même les couleurs mates sont pigmentées, c'est sympa. Pour tous les jours, moi je trouve qu'on est bien. Je trouve que pas la peine d'aider une couleur. Je vais par contre mettre juste mon eyeliner. Pour l'eyeliner, j'adore utiliser l'eyeliner d'El Fenty Beauty. Par contre,
Je tiens à préciser شي حاجة. Donc je vous disais pour l'eyeliner كيعجبني نستعمل هذا فينتي بيوتي باسكو كترسم به بارفيتمون وكيجيب لك لا لين ديال الايلاينر مقاد. Par contre, il a tendance à s'effriter au fil de la journée. Donc c'est pour ça que je l'aime beaucoup moins actuellement après utilisation. حيت في الاول من يلاه كنت استعملته فريمون كان عجبني بزاف et je ne jurais que par lui parce que vraiment كتراسيو به الايلاينر parfaitement un eyeliner كبير زوين مقاد parce qu'il glisse tellement que كيتراسي لك rapidement et que tu ne te rates pas spécialement في l'eyeliner contrairement aux autres eyeliners où je me rate un peu. هذا il te permet de ne pas te rater. Par contre, je remplis un autre, le roller liner de Benefit, parce qu'il ne s'effrite pas. Une fois كتعرق ou une fois au fil de la journée كتقدر تلقاه بدا كيتمسح لك من هنا, chose que je n'aime pas في le Fenty Beauty. Une fois on en est là, ben on est très bien déjà, mais يمكن لكم تزيدوا un petit truc اللي كيزيد quand même يبين العين ديالكم هي نديروا un trait في le ras de cils inférieur. Toujours la même couleur اللي درت بها في le creux de paupière ديالي, هاد le marron glacé, ce marron là. Je vais venir le reprendre et le mettre. Une fois on en est là, je vais venir mettre mon mascara et j'utilise le Size Up de chez Sephora. Alors par rapport à la vie ديالي على le Size Up de Sephora, il est bien. Mais genre ماشي هاد الهندقه كامله اللي نطت عليه parce que tout le monde en parle, wow le mascara du siècle, je ne sais pas. Oui c'est vrai qu'il donne du volume, mais par contre كيقصح الشفار. Moi j'aime bien les mascaras اللي واخا كيعطيوك du volume, par exemple le NARS ou là le il y en a quoi, il y a un autre ديال Catrice اللي كيعجبني, ben il te donne du volume et الشفار كيبقاو رطبين. Donc j'enlève un max de produit من la brosse et عاد je vais en mettre. Et regardez, même en enlevant, j'ai encore de l'excédent. Une fois on en est là, je trouve que c'est suffisant, mais je vais juste rajouter le produit ديال البسمة بوسيلة نديرو في فمي. بحال البناتين تا هو كيدار في الفم وفي الحناك. Et une fois on en est là, ben je trouve qu'on a un look frais pour tous les jours. Un look اللي ما كتبانش خدمتي عليه بزاف, mais le plus important pour moi في un make-up صراحة الله هو أنه يكون عندك une peau flawless vraiment باينة زوينة و healthy, et c'est ce qu'on peut voir. C'est glowy, c'est frais pour tous les jours. Moi je trouve que c'est top. Et voilà, c'était tout pour la vidéo. Fin, je vous propose des étapes super importantes pour réussir le teint ديالكم, باش le teint ديالكم يكون flawless quand vous utilisez votre foundation ou la votre bébé crème ou la votre CC crème ou la votre crème hydratante teintée. قبل ما تيوتيليزيو اي حاجه بور لو تان وباش يكون لو تان ديالكم زوين, العنايه بالبشره هي خطوه مهمه, وعطيتكم الخطوات اللي انا كنتبعهم باش تكون عندي بشره زوينه وهيلثي, وكنتمنى حتى نتوما تشاركوا معايا الخطوات ديالكم بور بروندر سوان دو فوتر بو. بوتيتر عندكم شي استيس اللي انا ما عنديش, خليوها لي اون كومونتير باسكو جادور فو لير. ما تنساوش تقولوا لي كي جاتكم هاد الفيديو, واش عجباتكم ولا لا, باش نزيد نكثر لكم هكا من دي فيديو اللي فيهم سكين كير روتين, واللي كنوريكم كيفاش كنعتني بالبشره ديالي والمنتوجات اللي مهمه كنستعملها وكتعجبني وفاتني وفات البشره ديالي. دونك نيزيتي با انكم تطلبوها لي اون كومونتير الا كنتو باغيين الفيديو بحال هكا. ما تنساوش خليو لي تامز اب, دي بوس بلو الا عجبتكم هذا الفيديو باش نعرف ان هذا النوع الفيديو كيعجبكم ونكثر منه على القناه ديالي. اي ما تنساوش ايغالمون تدعموني باشتراك القناه الا كنتو مازالين ما مشتركينش, وفعلوا الجرس باش يوصلكم لي نوتيفيكاسيون ديال لي فيديو جداد. وبهذا تكون سالات الفيديو ديالنا, نقول لكم بوسات كبار ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم.